صباح الخير، صباح النور. اللي بغيت نقول لكم، بغيت نهنئكم بعدا بمناسبة السنة الجديدة اللي غتدخل علينا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي تدخل علينا بالصحة والعافية جميعا جميعا. كان هذا ال PC ديالي، الكمبيوتر ديالي، من هنا كنرسل لكم تهنئة للسنة الجديدة، ان شاء الله تدخل علينا بالصحة والعافية وبراحة البال وبكل شيء. ما عرفتش نقول لكم صراحة، لكن كنرسل لكم باقة ورود من عندي تكون معطرة بالعود، وكنتمناو سنة جديدة تكون كلها تفاؤل، ونصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. واكيد كنستودعوا هاد السنة هادي، يعني كنستودعوا هاد السنة هادي وكنقولوا يا ربي تدخل علينا السنة الجديدة بالصحة والعافية ان شاء الله. يعني ما بقات لها غير 8 ايام تقريبا.